موكب جنازة وديع نجل الفنان جورج وسوف شهد حالة انهيار وبكاء من مقربيه وأصدقائه فور وصول نعش جثمانه إلى كنيسة القديس نيكولاس للروم الأرثوذكس الأشرفي في بيروت ظهر الأحد. وتم نقل جثمان وديع وسوف بعد ذلك إلى مسقط رأسه في سوريا، حيث أقيمت صلاة البخور الساعة 5 مساء في كنيسة مترلياس كفرون، ثم وار الثرى في مدافن العائلة. وقد ودع سلطان الطرب جورج وسوف نجله الشاب وديع وسوف 39 سنة في مأتم حاشد حضره شخصيات رسمية وسياسية وفنية ووجوه ثقافية وإعلامية من كافة المناطق اللبنانية السبت في كنيسة مارن أولى في الأشرفية شرق بيروت. وظهر الفنان وسوف للمرة الأولى بعد الإعلان عن وفاة ابنه وديع فجر السبت حزينا ومتعبا. كما وقد حضر العزاء كل من الفنانين ماجد الرومي، نجوى كرم، رامي عياش، وليد توفيق، جورجينا رزق، نانسي عجرم، زياد برجي، هيفاء وهبي، وائل جسار، نادر الأتات، عبد فهد، نيشان، نصير زيتون، عبد المنعم عميري، هشام حداد وغيرهم الكثير. خبر الوفاة جاء بعد ساعات قليلة من نقل الشاب الراحل إلى أحد المستشفيات العاصمة اللبنانية بيروت بحالة حرجة إثر عملية تكميم المعدة. وعلى الرغم من إعلان نجاح العملية حينها، فإن وديع تعرض لنزيف داخلي أودى بحياته.